السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بجميع الأخوة والأخوات في هذا الفيديو ديال اليوم. هذه واحد الأرض كتواجد في منطقة بوسكورة قرب الدار البيضاء. قبل ما نبدا، هاد التصاور اللي كتشوفوا، اللي غادي تشوفوا، راه ماشي ديال، ما كيتعلقوش بالارض، حيت السيد ما صيفطش ليا التصاور ديالها. المهم انا درت لكم هاد التصاور هادو باش نتوانسوا بهم وصافي. فالموضوع ديالنا هو واحد الارض كتواجد في منطقة بوسكورة قرب الدار البيضاء، قريبة للغابة، فيها 1100 متر مربع. هاد الأرض هي شياع، فيها 15 وريث خوت، قسموا بيناتهم، دايرين المخارجة، دايرين القسمة بيناتهم، كل واحد عارف النصيب ديالو. هاد الأرض هادي كانت فيها 100، كانت فيها 1402. كان هاد الأرض اللي بغات تباع كانت فيها 1402، ولكن ملي دوزو الطريق وقادو المسائل ديالهم، بقات فيها 1100. 1100 هي اللي باغي يبيع دابا، والثمن 26 مليون. نعاود، هاد الأرض المساحة ديالها 1100 متر مربع قرب غابة بوسكورة بالدار البيضاء. هي على الشياع 15 وريث، ولكن دايرين القسمة والمخارجة، ما كاينش مشاكل. كانت فيها 1402، ملي دوزو الطريق وقادو المسائل وكل شيء، بقات فيها 1100، هي اللي باغا تتباع دابا، والثمن هو 26 مليون. كما كتشوفوا هادو هما التصاور ديال بوسكورة، ربما الغابة ديال بوسكورة والبنايات اللي كاينين دابا حاليا في بوسكورة. فهاديك المنطقة راه ولات رائعة تما في بوسكورة. اللي مشى تما راه يكون شاف المنظر تما، الغابة، الهواء النقي، الناس كيديروا الرياضة، كيتريضوا تما وكيتنزهوا، كيخرجوا الناس من النزهة تما في بوسكورة. راه ولا عالم آخر تما، كما كتشاهدوا هاد البنايات اللي ولاو تما، راه كما قلت لكم عالم آخر. المهم 1100 متر مربع قرب غابة ديال بوسكورة، على الشياع 15 وريث، دايرين المخارجة، قاسمين بيناتهم. الأرض كانت فيها 1402، ملي قسمو دوزو الطرقان وداكشي بقات فيها 1100. اللي بغاها مرحبا به، الثمن 26 مليون. اللي بغاها مرحبا يتصل، وتبارك الله عليكم، تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.